شنو هاي؟ دق تليفوني. الو، ياهو؟ انا ابو جداح. هلا ابو جداح، ايش رايك؟ رايدك بشغله على باب الله. شنو هي؟ مو فارغ. شيلي مو فارغ، انت قضيت حياتك نصب واحتياط، قاعد اشتغل احسن لك. يلا جاك حسني، انا هم ما عندي شيء. جيب وياك فلوس نبود الزين. شنو هي؟ انا مزين؟ لا، نبود عندك. السلام عليكم يابا. هلا هلا حميد. من دقنا؟ ايش رايد؟ عندنا مهمة عسكرية، اريدك وياي. يعني ما عندي شيء، مو فارغ انا. شنو مو فارغ؟ تعال خلنا نحفظك، انت اخوي العزيز، عندنا مهمة. شنو هاي بالكرتون؟ هاي عبوة لاصقة، اريد تفجرها على العصابة، نعال والدي والديهم، سفلة. وهذا المسدس هذا احطه بجيبي، حماية لنا، نعال والديهم. ابو سميرة، اريدك تصير سبع وياي، انت اخوي العزيز، يلا ابوي مشينا. اقول لك يا حميد، اول ما اروح للحلاق خلنا زينك، نعدلك، نرتبك. اصعد اصعد يلا. واريدك تطلع اوكي، ولا انت وجهك ما يساعد، وجهك كأنه فتيله محترقه. لا تعيب، احترم نفسك يا ابو جداحه، انا جيت وياك لمود احترمك. كم لك؟ شاف وجهك؟ كأنه بسطان اسود. مشينا لحلاق يعلق ورتبك، اسمه ملوكي. هذا ملوكي اخوي العزيز، يعني الدم بالدم، سين بسين، صاد بصاد، هذا اخو عزيز. احب عليه هالسوالف التعبانه. مشينا اخوي، مشينا لهذا ملوكي صاحبك هذا، خليه يزيني. لا تخاف، العيال زيان، رجال حباب وورده، وينحط على الجرح وما يبرى. وصلنا. يلا انزل، الباب مبسط هو اليوم، ما عنده شيء. يلا مشينا لصاحبك ملوكي. الله يساعدك ملوكي. استريح ابوي استريح، ايش جابك جاي؟ شو تريد؟ 50,000 اجيناك، 100,000، 150,000، احنا حاضرين. 200، 700، يلا ابوي حضر روحك. ايش رايك بالكفكف هاي معدل ابوي؟ نوع من المرأة، شوف روحك عدل وجهك كنا باذنجانه، ولا وجهك ما يساعد. رحم الله والديك ملوكي. صار ملي عليك ابو جداحه وياك، صارت زحمه قله. لا رحمه. هلا هلا بالقبر، شنو وجهك هذا ولك؟ ولكن لو زينك 50 زيادة ما تطلع حلو، بس يلا انت هم مقبول شكلك، عشان نفطر. اقول لك روح نتغدى المطعم ذاك، غدا مبسط، عنده خوش فاصوليا، اذا اكلت تظل تهس وترجع لورا. شو تقول؟ مو خوش فكره هاي؟ ما عندي شيء، يلا مفلسين احنا. يلا مشينا.